السلام عليكم المشاهدين ديالي العزاز الوفيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم الاول في رمضان، كنقول لكم مبروك عواشركم باش ما تمنيتو ان شاء الله، رمضان كريم بطولة العمر، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه. اليوم جيتكم النهار الاول، غادي نشارك معكم النهار ديالي كيف ما هو والشهيوات ديالي، وغتقبلوا على اختكم بهيجه شانيل كيف ما هي، كيف ما العاده. وكنقول لكم عاوتاني مرحبا بكم المغاربه، الناس الجاليه، الناس الجزائر، خاوه خاوه، ما بيناتناش العداوه. كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. يلا خليكم معايا الغزالات ديالي. اليوم الغزالات ديالي غادي نشارك معكم الفطور ديالي كيف ما هو. اليوم النهار عامر وغادي نبان لكم راه عيانه والصوت ديالي ماشي هو هذاك، رانا مريضه وقبلوا عليا. اليوم غادي نشارك معكم الفطور ديالي الاول، فيه الحريره، غادي نصايب معكم بريوات، غادي نعجن معكم les pâtes ديال البيتزا. المهم اليوم راه صبحت محمسه وفايقه بكري وبغيت نشارك معكم. اليوم غادي ندير هادشي كله حيت هاد السيمانة ما كنتش في الدار، كانوا عندي الضياف وكنا مشغولين مع دارنا. المهم غادي نشارك معكم الحريره ديالي كيفاش كنصايبها. المهم راه ساهله، طريقه ساهله، الحريره السريعه. وغادي نشارك معكم بريوات معمرين بالكفته ديال الدجاج، وغادي نعجن معكم les pâtes ديال البيتزا تشوفوها كيفاش كتجي. المهم راه معايا جنات. المهم نبداو بسم الله على بركة الله. نبدا بالحريره هي الاولى. غادي ندير الحريره غير اليوم النهار الاول في رمضان حيت كتعجبني غير انا، راجلي ما كيشربهاش، عنده الريجيم، اسمحوا لي، ولادي ما كيشربوهاش، ولكن انا كتعجبني ضروري غادي نديرها وغادي نشارك معكم الطريقة ديالي، كتجي سهلة سهلة سهله. يلا تمشيو معايا. نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا الكوكور ضروري هادي، ياك؟ ضروري هادي. هنايا نشارك معكم كيف ما قلت لكم الحريره اللي كنصايبها بالزربه، خفه زربه، ما ديوش عليا الصوت، ما عنديش، مريضه مدقدقه. المهم بسم الله. هذه مطيشه، هذه مطيشه راه كنقطعها فحال هكا، ما كنحكها ما كنطيبها باش كتجي الحريره حمراء. الا طيبتوها ولا حكيتوها المهم كتمشي ليها الفوائد ديالها. انا غير كنطحنها بحال هكا وكتعطي الحموره، الا طابت راه ما كتعاودش تعطي الحموره. هنايا عندي بصله، هنايا عندي الحمص، القياس ديالي انا اللي غادي نشرب. غادي ندير الحريره ديال يومين. هنايا كيف ما معوضاكم كنقول لكم راه الكرافس والقزبر كنرقدوه، هنا راه مرقد من نص ساعة ولا اكثر حيت كيطلق الرملة بزاف. رقدوه وجربوه دائما، كنقول لكم هذه المعلومة، راه الا غسلتوا القزبر دغيا ودرتوه راه كتاكلوا الرملة نيشان. هنايا حك المطيشه راه غادي ندير شوية هنايا، غادي نضيف شوية هنايا. وهنايا الغزالات ديالي، هذا نيدو، هذا نيدو ما شاركتوش معاكم، المهم انا ما شاركتش معاكم التقضيه ديالي، كنت كنتقدى وكنخبي صافي. انا شاريه كلشي، كنتقدى، انا تقديت كل حاجة منها شوية، كل مرة كنجيب شوية. المهم هذا نيدو. المهم هذه الشعرية ال vermicelle ديال الروز، هذه الورقة باش غادي نصايب البريوات. اليوم اول نهار ولادي غيبغيو ليا البريوات. هنايا الكفتة ها هي كندير ليها هكا السلوفان على هذا الشكل هذا باش كتطلق دغيا. وحيده غادي ندير بها البيتزا وحده غادي ندير بها البريوات صافي. هنا عندي الفروماج، هنا ما شاركتش معكم هنا الفروماج، هذا الفرماج الموتزاريلا، هذا كيعطي المذاق وهذا كيعطي التعليكه. ها هو هذا الموتزاريلا الكحل، خديت غير شي حاجة قليله. وهذا الابيض، هذا كيعطي المذاق وهذا التعليكه، وهذا عاوتاني حتى هو المذاق، خديت منه عا هاد الطريف، باقا ما خديتش شي حاجة اللي كثيرة. المهم هنايا عندي الطحين ال force الرطب، وعندي هنايا الزبدة، درت هنايا الزعتر، واحد شوية الملحة ماشي بزاف باش الا راجلي كلا معانا يهز واحد الطريف ماشي مشكل. هنا راه درت الزيت البلدية، هنايا راه ضفت واحد القبصه ديال الخميره، هنا راه الطحين force الرطب وشوية الفينو، راه ما درتش بزاف على حسب الوقت باش يشيط ليا الوقت. هنايا غادي نعجنها بالحليب، بسم الله على بركة الله. اول نهار غادي يتحل نيدو، انا ضروري كيكون عندي نيدو كل عام، راجلي كيجيب ليا نيدو. بسم الله، باش غادي نعجنو البيتزا. بسم الله، غادي نعجنها بنيدو مخلط مع الماء باش كتجي واحد الهشه، كتجي زوينة زوينة بزاف. بسم الله، غادي ندي هاد الكاسرونه ندفي الماء، غادي ندفي الماء، غندفي هاد الحليب واحد شوية وغادي نعجن معكم la pâte ديال البيتزا ونخليها ترتاح هي الاولى. غادي ندفي واحد شوية ماشي بزاف وصافي. دابا انا غادي نجمع معكم هاد العجينة ديال البيتزا. هانتوما هنايا زبيده. بسم الله، صافي. وهنا شوية د الخميره، صافي. هانتوما راه الزبدة مقويه فيها، الزبدة مقويه فيها الزيت، صافي. الملحة بلا ما ديروا تقويو الملحة، الطحين راه حلو. صافي، هانتوما كنجمعها بالحليب باش كتجي رطبه والزيت البلدية. صافي، هانتوما انا جمعتها، ما كنديروهاش قاصحة بزاف وما كنديروهاش هشيشه بزاف، ما كنديروهاش على حسب. هانتوما العجينة كيفاش دايرة، هانتوما ديك الزبدة والزيت راه علكتها، صافي. وما كندلكهاش، غادي غير نجمعها. هانتوما غادي غير نجمعها بحال هكا. هانتوما راه خفيفة، وديك الزبدة اصلا ديك الزبدة راها دايرة لها مهشاها، صافي. كنخليها غير هكا، نزيدها واحد شوية ديال الحليب هكذا. هانتوما صافي، هذه les pâtes اللي كتجيني واعرة، وراه ما كنديرش الملحة بزاف، وراه ديك الزبدة وديك الزيت وداك الزعتر هو اللي كيعطيها المذاق. الملحة بلا ما تكثروا، الملحة غادي تخسر لها غير المذاق ديالها. انا بعدا ما كنديرش الملحة بزاف على حساب راجلي، وحنا مولفين ناقصين الملحة. المهم صافي، غادي نجمعها وغندير لها واحد البلاستيكه وصافي، غنخليها ونرجع معكم باش نصايب معكم الحريره. صافي، انا جمعتها بحال هكا، راه ما دلكتها ما والو، ما غاديش ندلكها حيت فيها الخميره، هي راه غادي تطلق. صافي، غادي نغطيها وصافي غادي نحيدها من هنايا. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بهذه هي الاولى. عندي ال hachoir، عندي ال hachoir ولكن بغيتش نخدم ال hachoir، هذه كتجيب الحريره حسن. نبداو على بركة الله. بسم الله. هنايا عندي مطيشه، سناي مي رايان ولدي كيفكرني، قال لي ماما غديري خبيزات معمرين، قلت لي لا، قال لي ماما غديري ال flan، كيفكرني، قلت لي راه اول نهار ومريضه راني بحال ناسيه كلشي. المهم البيتزا عندنا مهمة، عندنا البيتزا ضروري مهمة قبل ماشي المهمة، بزز مني ندير بيتزا على حساب السي ريان. السي ريان خصو بيتزا، خصو خبز معمر، خصو ال flan، خصو عصيرات. سولني قال لي ماما واش غديري ال flan؟ قلت له والله حتى نسيتو، شريناه جواقيلا كاع. خصكم كانت هاد الايامات مشغولة مع في دارنا مع امي مع بنت اختي وصافي غزالات ديالي. المهم انا راه كنزرب. بسم الله، هذه مطيشه نتوما بالقشور ديالها. بسم الله، انا راه كنزرب، راه واخا كنتعطل كنصايب كلشي. بسم الله، صافي كنبدا على بركة الله بحال هكا. هذه الحريره السريعة. هذه الحريره ديال هاك امك هاك باك، ها هي هذه الكوكوط راه حكيتها، ها نتوما حكيتها بالجاكس. المهم هذه الحريره ديال هاك امك هاك باك. فيك الناس ياك. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. هنا غادي نضيف الحمص، قياس ديروا حتى نتوما قياسكم. انا ولادي ما كياكلوش الحمص وما كيشربوش الحريره، مهانيين روسهم. وراجلي اللي كان كيشربها معايا عنده الريجي مريض. المهم هنا هاك امك هاك باك. بسم الله. هانتوما هذه مطيشه من كتديروا لها بحال هكا كيف ما قلت لكم بقشورها كطحنوها كتجي الحريره حمراء. انا راه مخبيها بقشورها في ال congélateur. بسم الله. بلا ما تطيبوا بلا ما تضربوا تماره هكا صافي هكذا. بسم الله. هذه الحريره السريعة. انت جنة تعلمي الحريره، تعلمي. هانتوما ما كيضيع منها والو. هانتوما بلا ما تطيبوا بلا ما تحكوا تضربوا تماره. هانتوما كتحيد غير الزريعه وشوية القشور صافي. غنحيد هاد القشور وصافي. دابا ها القزبر راه صافي حيدته من الماء، راه شي ساعة ولا اكثر هو في الماء. جربوا القزبر اللي عمرها ما جربت القزبر في الماء تجربوا. صافي غادي نقرد داكشي خفان زربان. هذا الكرافس، هذا الكرافس والقزبر ومعدنوس. صافي بسم الله. صافي انا خديت الربيع غادي نقطعوه غير هكا بالزربه بلا ما تقادو بلا ما تعصبوا مع هذا الربيع. داكشي خفان زربان. دير التقطاع ديال هاك امك هاك امك هاك ما مقادش. لا ما مقادش حتى اختي علاش نضربو تماره علاش؟ صافي الحريره انا راه كنكون جالسة حتى كترشق ليا وكنطيب الحريره بالزربه. مطيشه خضراء الربيع تبارك الله بالزربه. وصافي غنكمل ونرجع معكم. صافي انا درت هذا الربيع يتطحن بالزربه. هانتوما صافي هانتوما راه كيهبط بحال مقطع. شوفوا شوفوا بحال مقطع، ما تطحنوش بزاف. هاك امك هاك باك هاك امك هاك باك. ما تطحنوش بزاف باش ما يوليش عصير زعما. هاك امك هاك باك. البصله هانتوما. ايوا اختي راه ولا المسمن ديال هاك امك هاك باك، ها ولا هاك الحريره السريعة. ايوا اختي هاد stress بنادم راه ولا كيزرب وصافي. صافي حتى هي نضيف ليها شوية د الماء. صافي راه اخر دقيقة اخر. انا بغيت نوجدها دابا هي الاولى باش ما نصدعكمش بالكوكوط. يلا صافي هانتوما ها البصله حتى هي كتطحن بالزربه داكشي خفان زربان. صافي كيف ما قلت لكم واخا تكونوا موظفات وتكونوا كتخدموا اخر دقيقة ديروا فيها الحريره. كاين اللي كيشريو مطيشه ويطيبوها ويضربوا عليها تماره بلا ما تطيبوها. هي صافي هنايا غادي نشارك معكم اشنو اللي كندير في العطريه. هانتوما انا ما كنديرش القرفه راه كترجعها كحلة. بسم الله. كندير مليحة، كندير الملحة القياس ديال الملحة. الحريره راه تبارك الله الكوكوط كتكون عامرة. صافي هنايا سكينجبير. بسم الله. صافي هذه هي الحريره ديالي ما كاملاش حتى 10 دقائق. بسم الله. البزار يلا طحنتو جديد غادي تجي لا كندير بالحساب ديال راجلي ربما يشرب معنا واحد الجغيمه ما كاملاش. صافي هنايا نخرقهم البلدي حيت راجلي ما كياكلش العطريه نهائيا. وغادي ندير واحد المعشقه ديال مطيشه الحك. صافي هنايا واحد الطريف ديال مطيشه الحك. ها هي مطيشه، ها هي راه كنديرها في عايشه. علاش كديري لها اشارة؟ سولناك. المهم زويونه. شوفوا هنا اشنو عندي. هنا عندي عرفتوا شنو هذا؟ شنو هذا؟ السمن. هذا هو السمن اللي قاديت معاكم دابا شي طالعه في شي 3 شهور. المهم جاية شي 3 شهور. بسم الله على بركة الله. هانتوما هادشي زوين. هانتوما ما فيه لا هذيك كيتسد مزيان باش ما كيديرش ديك الغشه ديالو. لا ما كاينش. نجيب معشقه ونجي. بسم الله. صافي هذا هو السمن اللي قاديت معاكم. بسم الله. غتطلع الحريره غزاله بالسمن اصيلي مصايباه انا. هانتوما راه ما عمرني حليته، اول مرة غادي نحلها. هانتوما كانت هذه مزيره، راه ما تحلات غير بزز. صافي غادي نضيف شوية الماء، نزيد شوية الماء، غادي نضيف شوية الماء وشوية الزيت. صافي الحريره اخر مره، اول مرة واخر مرة ما غاديش نصايبها معاكم حيت ما غاديش نضيف الحريره. صافي هذه غادي ندير فيها شي 3 المرات ولا 4. كنطيب هاد الحريره، كنطيبها وكنفرقها على 3 في الباطات، وكل نهار كندور شويه، ما كندورهاش كاملة. هانتوما صافي المهم غنسد عليها ونديها طيب ونتلاقاو. صافي ها هي العجينة ديال البيتزا، pâte ديال العجين ديال البيتزا ها هي موجودة. صافي. جات رطبه. جات رطبه. هانتوما يلاه تعجنات بشي نص ساعه، ما كاملاش، ياك؟ ما كاملاش. دابا صافي، وفيها الريحة ديال الزيت البلديه. هانتوما كيفاش جات. كنت غندير وحيده وقرصتها بالزربه. هانتوما ساهله. غادي نقطعها بهادي ولا شاطت غندير وحيده كبيرة وصافي. غادي نقطعها على زوج. بدينا البيتزا شهر على قدو حنا نديرو في البيتزا. خصني نعلمها ليه الصراحة باش يبعد مني. خصو يتعلم ليها. ناري على ريحه، عرفتي على ريحه ديال الزيت البلديه. صافي غندير الكويرات بحال هكا وغادي نغطيهم ونرجع معاكم. صافي انا بديت كنقطع ميني بيتزا. غادي ندير ميني بيتزا، بيتزا صغيرة. كل مرة كندير وحده كبيره، مرة كندير ميني بيتزا، كل مرة وشنو. هانتوما شوفوا شحال كيفاش الحجم ديالها، السمك ديالها شوية رقيق. صافي هنايا غادي نتكها بال fourchette. هانتوما صافي هذه هي la pâte ديالي ديال البيتزا، غادي نصاوبها معكم اليوم وصافي. عاوتاني كل نهار نصايب معكم شهيوه. وبارك على العرب الحبيبة سيدي مولا مكة والمدينة وجبل عرفة داوينو. صافي غزالات ديالي غادي نكمل. صافي غادي نكمل la pâte ديال البيتزا. اليوم صايبت معكم بيتزا، والمهم كل نهار غادي نصايب معكم حاجة جديدة وشهيوات جداد. يلا خليكم معايا الغزالة ديالي نكمل ونرجع معكم. صافي المشاهدين ديالي ها هي البيتزا صافي طابت. شوفوا كيفاش جات رطبه، كندير لها غير نص طيبة. هانتوما صافي المهم ها هي البيتزا طابت، بقى وحده في الفران. غادي ندوز نصايب الحشوه ديال البريوات. صافي هنايا راه هاشيت البصله طحنتها هنا في هاد ال hachoir. صافي هنا راه درت 2 بصلات كبار باش غادي ندير الحشوه ديال البريوات. ها هي الورقة هنايا، هي الكفتة اللي غادي نضيف ها هي. وصافي غادي ندير البصله تشحر وندير فيها الزيت والعطريه، ندير فيها البزار والتحميره والزعفران البلدي والسكينجبير. المهم غنطيب هادشي كامل وغنقطع عليه الزيتون ونتلاقاو في ملي نكون كنصايب بريوات. صافي هذه الحشوه اللي كنصايب. صافي الكفتة والبصله والعطريه والزيتون مقطع. صافي هذه هي الحشوه ديالنا ديال البريوات. ها هي الورقة هنايا راه قطعتها وحليتها وحده وحده. هنا راه حيدت من هذوك الجناب. هنا هذه الشعرية ديال الروز ديال ال vermicelle غادي نضيف عليها المطايب. بسم الله. صافي. صافي انا خديت غير وحده صافي وخليت وحده. صافي غادي نضيف عليها هنايا الماء طايب تطلق شوية وصافي. هذه هي الحشوه. راه درت فيها الكفتة والبصله والزيتون مقطع والعطريه، درت فيها البزار، شوية البزار، شوية التحميره والزعفران البلدي وسكينجبير. صافي هادشي اللي ضفت فيها. المهم غتطلق هذه ونشارك معكم ونطوي البريوات. صافي راه كنخدم هكا وهكا باش ما يجيني، باش ما يفوتش عليا الوقت، كنخدم هكا وهكا. دابا غنمشي ندير la sauce ديال البيتزا. يلا بقاو معنا. هانتوما القليبات والقلوبه، وتنتوما ديروا like واشتراك و commentaire زوين. هانتوما كنهدي لكم هذا القليب. هذه راه مطيشه، هذه راه مطيشه الجلود ديال مطيشه، ما قديتهاش معاكم ياك. هاد المرة الا بغيتوها نقادها معاكم. هادو راه غير المولات. ال moule هذا واحد ال moule عندي، واحد الباطه، وهاد واحد الزليفات وصافي. هادي مطيشه اللي غادي نصايب البيتزا، غادي نديرها تطلق. يلا خليكم معايا شوفوا البيتزا. درت غير شوية، صدقت بزاف. هانتوما زعما درت شوية الطحين، قلت راه ما غاديش تجي بزاف، حتى صدقت جات بزاف وصافي. المهم هذه غادي نحتفظ بها ونضيف ليها شوية ديال الزيت البلدية. صافي ها هي مطيشه درتها في البوطه كتطلق غادي تذوب. المهم هذه كتنفعني، كنصايبها بالجلود ديال مطيشه. وهنا غادي ندير الكفتة ديال البيتزا وصافي. يلاه راه كنصايب هكا وهكا باش نزرب زعما باش نربح الوقت وصافي. هذه الشعرية ديال الروز انا غادي نصفيها وغادي نقطعها بحال هكا بالمقص نتوما. صافي غادي نقطعها مزيان رقيقه وغادي نضيفها على هاد الحشوه هادي وصافي. غادي نقاد بريوات. يلا خليكم معايا. وها هي ميرا، هانتوما هذه الحشوه. صافي انا بديت كنقاد، ها هي بريوه. الورقة جابت لي جنة واحد الورقة، واحد الورقة، واحد الورقة حالتها. شوفوا كي دايرة. مات اليوم الزحام ونقوت عباد الله. ماشي ورقة هذه يا جنات، خصني نمشي لها راسي. ولكن ما مشيتي لها انا مشيت لها. صافي المهم هاد الحشوه هادي ها هي، قطعت داك ال vermicelle ودرتو. وانا راه ما درت لا صوجه لا هريسه، على حساب راجلي ما كياكلش الحار، ما كياكلش العطريه. المهم غادي يذوق معانا وصافي. واصلا هادشي ما غاديش ياكلو، اصلا هادشي الطبيب ما ضامنوش فيه. صافي راه صافي هنا كنقطع هاد الحشوه حيت هادو كنديرهم في الفران. صافي نزيد معكم واحد الوحيدة. صافي الورقة عيانه، الورقة عرفتي مول الورقة عنده القتلة والروح كطيح. صافي هانتوما هاد الحشوه بسم الله. صافي بريوات بالدجاج والبصله وال vermicelle. وهاد المرة غادي نصايب معكم بصوص الصوجه والهريسه. دابا على حساب راجلي باش يذوق معانا واحد شوية، غير كيذوق وصافي وصافي. يلا خليكم تترجعوا، نرجع معكم انا نرجع معكم. صافي هنايا راه دهنتهم بشوية الزيت. صافي هادشي اللي درت نص كيلو من الورقة الكبيرة، درتو بريوات كبار. النهار الاول كنكونوا مزروبين. صافي هادشي اللي درت كملت، غادي نديهم يطيبوا وصافي. خليكم معايا. صافي ساليتي. صافي راه هي نعصر ليا الليمون، ها هو الليمون، الليمون والحامض، الليمون والحامض. الحامض بغيت نديرو مع هذا المركز هذا. ها نتوما ها المركز، شوفوا كيفاش جا، شوفوا كيولي بحال دانون. نتوما راه غادي نزيد عليه هذا العصير ديال الحامض. ريان غادي يمشي يجيب ليا رايبي، راه نسيت رايبي، وغندير الحامض. ها هي واحد القطيره حامضه وحده هي اللي كتزين الباربه. ريان غتاكل الباربه، تشرب الباربه، تاكل الباربه، غتشرب الباربه هاد المرة. يلا هبط جيب ليا رايبي باش ودار. ورا انا دايرة الماء بارد. صافي ها نتوما غندير 3 د الكيسان. ها نتوما صافي راه كتولي المركز راه كيولي ساهل. ها نتوما ولا ولادي ما عمرهم شربوا العصير د الباربه، وهذا العام قال لي ماما غادي نشربوا. وصافي هي الحريره، صافي هي الحريره طابت وجات حمراء، شوفوا على حموريه. وصافي دابا كنوجدوا الطبلة، نتلاقاو في الطبلة. صافي كملتو. وهنا رجعت معكم المشاهدين ديالي من بعد ما كملنا الطبيله ديال الفطور. هذه هي الطبيله ديالنا البسيطة، كاينه غير انا وريان وجنات، راجلي ما كاينش، فاطر في الخدمة في الطريق، الشروق ما معاناش. وصافي غزالات ديالي، هنايا درت بيتزا بريوات اللي صايبت معاكم بالدجاج والشعريه ديال ال vermicelle. الله اكبر. انا رجعت معكم المشاهدين ديالي العزاز المتتبعين ديالي. هذه الطبيله ديالنا البسيطة، زيد في التلفازه، المغرب كتأذن. صافي غزالات ديالي، هنايا صافي درت الحريره، ها هي الحريره، الحريره السريعة جات غزاله. فن زربات، جات فنه. وصافي البيتزا، ها هي البيتزا، ها هي les pâtes، شوفوا ال pâtes ديال البيتزا هكا كيجيو رطبة. طويل. كتجي زوينة، كتعجب ريان. هادو البريوات ديال الكفتة ديال الدجاج والشعريه ديال ال vermicelle. هنايا درت ال flan، درتو ب Oreo. هذا العصير الليمون اللي عصرنا ريان، العصير ديال الباربه، شوية السفوف، شوية البيض. هذا مخمار درناه البارح، تسحرنا به، ها هو شوفوا كي داير، زيد في التلفازه هانتوما. مخمار هذا درناه باش نسحروا به، وفقنا اليوم شوية ما بين وبين، ماشي معطلين ماشي هذا، باش نربحوا الوقت. المهم كاين انا وجنات وريان انا وجنات وريان. صافي هذه هي الطبيله ديالنا، شوية ديال التمر. وصافي المشاهدين ديالي، تنتوما بصحة فطوركم، اكيد غتكونوا كتفطروا، ورمضان كريم. اليوم النهار الاول، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. الحمد لله والشكر لله. تابعوني باقي كل نهار غندير لكم شهيوات جداد. يلاه بسلام عليكم وبالصحه فطوركم. بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.